قصيدة المشاركة الرئيسية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. متشرف بالوقوف أمام اللجنة الكرام للمرة الثانية، وما يفوتني نرحب بسمو الأمير بدر بن عبد المحسن وبالشاعر الكبير سعد علوش. بسم الله. في كنف ليل نجومه تشد الانتباه، تبتدي غربة من يعيش في حضن بلده، شاعر كن الليالي تواصى في عناه، لاحقه من ميلة الوقت ضيقه وزهده، فاقد اللي زود بعده، ما نقص من غلاه من يبشرني بشوفه ويبشر بسعده، فاقد اللي زود بعده، ما نقص من غلاه من يبشرني بشوفه ويبشر بسعده، ما بقى في ساحة البال من ذكرى لقاه غير تلويحة وداعه وخذلان وعده، قلبي اللي عاش حلم المواصل في ذراه، خايف انه من مهاده يوارى في الحده، كان يبون مسه الفقر من بعد الغناه، يتقي من نظرة العجز في عين ولده، كان يبون مسه الفقر من بعد الغناه، يتقي من نظرة العجز في عين ولده، سامح الله من تركني على سكة جفاه، ضامي لا لاح برقه ولا حن رعده، تختلي بسود الأفكار وتبيح خفاه، تاركه في الحلق عبره وفي الكبد الهده، الحزين يشوف في بسمته سترة نجاه، لو ورى البسمة من الحزن قومه وقعده، من كثر ما هزه الماضي اللي ما نساه، وده انه ما يفكر في بكره وبعده، من كثر ما هزه الماضي اللي ما نساه، وده انه ما يفكر في بكره وبعده، من يدقق في جميع المراحل في الحياه، لا يلوم الا التفاصيل لا خاب جهده، كثره التفكير في بكره وفي اللي وراه تشغل الواحد عن الحاجه اللي في يده.